من هم أسعد الناس قلوبا؟ اسعد الناس من ليس لهم غش او خدع، هذول اسعد الناس في قلوبهم، من لا يغشون الناس. إذا أحد ظلمك بحياتك تسامحه بكل صراحة؟ بصراحة إيه. واحد ظلمني واتهمني ورحت للإعدام وما سويت له شيء، وشوفي سامحته لو ما سامحته، والحكم 8 سنوات ومحكمة الثورة العراقية، هذا صدام حسين، وقت صدام حسين. سامحته لو ما سامحته؟ انت جاوبي. إنسان قوي ما دام قدرت تسامح هالكمية. وسنح لي فرصة انتقم من عنده، ما انتقمت من عنده، قلت اخلي ضميره ينتقم من عنده. من اتاح لك الفرصة يعني حتى إي، okay، شنو قلت بداخلك؟ قلت اني انسان، اني انسان ويكفي الكلمة. اني مو بعيد عن القومية والطائفية والمذاهب والعرقية، اني انسان. يعني اللي يسامح شنو؟ رب العالمين يسامح، اني شنو ما سامح؟ اخلي ضميره يحاسبه. يعني الشخص اللي مسامح شنو يعني؟ كريم كريم.